نوريك اخيتي واحد الوصفة وراها التقليد على رقبتك الا ما بارطاجيتيهاش منك المولاك، وكتبي استغفر الله في ال commentaire، التقليد يبقى على رقبتك. شهدي وقولي بسم الله وديري اخيتي النيه. جيبي لي ورق سيدنا موسى والحبه السوداء اللي مذكورين في القران. كنت كنعاني من العين، ديما الكوارث، ديما المصائب. هذه الوليدات، المراة اللي عندها وليدات صغار وكتشد فيهم العين بزاف، وحتى الكبار اللي كتشد فيهم العين، ديما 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 مسالين، ديما مدقدقين، ديما الكوارث والمشاكل في الدار. جيبي اخيتي، انت كتشوفي انا غنديرها للوليد حداك. قولوا اعوذ برب الناس جوج مرات، قولوا اعوذ برب الفلق جوج مرات. الوليدات ديالك ما باقيش اخيتي داكشي باذن الله، ولا السبب لان هادشي مذكور في القران. وهذه عطاتها لي واحد السيدة صحراويه والله يسهل عليها. وبارطاجي اخيتي باش تكوني ديتي واحد الاجر.